السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ معكم محمد صلاح من قناة مستر ديفولوبر. نكمل شرح ان شاء الله المرة دي ونحاول نخلص الصفحة بتاعت ماي شوب اب اللي هي الهوم بيج الاول النهاردة ان شاء الله. تمام، عملت الايكونز وعملت صفحة الاعلانات اللي عندي، اللي كل الحاجات دي هتتعدل عن طريق الداتابيز، بس مجرد تيست عشان اظبط الايه، الواجهة بتاعت البرنامج بتاعي. تمام، عايز احط شوية هنا برودكت عندي. تعالوا كده هنعمل كونتينر في child، مثلا في column children، في text نسميه مثلا product. تعالى كده نشوف، ظهر لي product هنا. تمام، نعمل له style text style color colors dot، نخليها red، font size نخليها 20. تعال نشوف هيظهر ازاي. تمام، نكبر دي شوية نخليها 40. كبيرة أوي، 25 أحسن. تمام، font width يساوي font width dot bold. تمام، برودكت. نيجي هنا نعمل cross axis align dot stretch عشان ياخد ايه، المحور المعاكس اللي هو الايه، الرو. كده الكروس بتحكم في الرو، المين بتحكم في ايه، المين axis main axis align سنتر مثلا بتحكم في ايه، بتحكم في كده في اللي هو الكولوم، لكن كروس بيتحكم في الايه، في الرو. طب تمام، في عندي مين اكسس سايز، مين اكسس سايز ديت دوت ماكسيمم ومينيمم. انا بدل ما ياخد الاسترتش كله ويبقى مثلا في البوتن مثلا واخد المكان كله، لا انا اعملها على قد الكلام اللي موجوده ايه جوه بس. كل دي هنشوفها قدام وهنفهمها ايه اكتر باذن الله. طب تمام، كده خلينا الاسترتش هنا. طب تمام، نعمل فوق سايز بوكس عشان نعمل ايه، مساحة كويسة. سايز بوكس هايت خليها 20. تمام، عملنا هنا التكست خلاص. عرفنا الليست فيو. طب تمام، عايزين نعمل حاجة تانية غير الليست ايه فيو. ليست فيو هيبقى كله ايه تحت بعض، يا كله جنب ايه بعض. طب انا عايزهم اتنين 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 اتنين، يعني عايز اقسم الشاشة دي لأربع ايه، منتجات، مش منتج واحد. 6 منتجات، 10 منتجات، على حسب ما انا ايه، على حسب المنتجات اللي ايه موجودة عندي. نعملها ازاي؟ اول حاجة بس انا كنت مجهز صور موجودة عندي هنا اهو، اهيت، جبتها من على النت، اشتغلت نزلتها داونلود. نزل اي صور عندك، احنا قلنا كل ده مجرد تجربة. سميتها في ملف اسمه كاتيجوري، بعمل كليك يمين في الشوب فوق في المين فولدر بتاعي في الشوب اهو فوق، كليك يمين نيو دايركتوري، اسميه ايه، ايمجز. سميته، اخد دوت انقله فين، او لازم يبقى عليه العلامة الايه، ان هو علم عليه عشان اعرف انقلها. ريفاكت، اوكي ريفاكت. هدخل جواه اهو، نزل لي كل حاجة ايه عندي هنا. خلاص اقفل، انا مش عايز كل ايه ده، انا عايز ملف الايه اليوم. لو جيت نزلت تحت شوية تحت الماتيريال ديزاين، هلاقي فيه اسيست ايمجز وايه، واللي هي الصور اللي كانت موجودة ايه باي ديفولت. هرجع مسافة ورا وارجع ده ايه مسافة، ده تحت الاس ودوت تحت الايه الداش اللي هنا. هلغي ايمجز، هعمل
هنا عشان ما اتلخبطش، كليك يمين فاكتد اخد اسمها كاملة واحطها هنا واعمل ايه سلاش تانية كده. معناه خش لي على الايمجز الفايل اللي هنا، خش لي على الايه كاتيجوري وجيب لي كل الايمج اللي جواها ارفعها لي عندي. طب تمام تعالى كده نجرب. كده اخد الايمج مفيش اي ايرور. تمام كده احنا اخدنا ملف الايه الايمجز. طب تمام مش عايزين ده كده خلاص، الموبايل هنا جنبي. طب تمام ادينا عملنا البرودكت. دلوقتي عايزين نعمل ايه برودكت بتاعنا تظهر ازاي. زي ما شرحنا الليست فيو والكولوم والرو، في حاجة زيهم بالظبط اسمها جريد فيو. جريد فيو بتاخد حاجة أساسية اسمها جريد ديليجيتد، دي بتبقى سيلفر جريد ديليجيتد كاونت. ديت بيقول لي انت عايز قد ايه في الكروس اكسس. مثلا هنا عايز 3، عايز 2، عايز 1، عايز 5. انا عايزهم 2 جنب ايه بعض. على كده نجرب حاجة تانية. دي نهايتها هنا ودي نهايتها هنا. تمام تاخد children. children فيها بناخد حاجة اسمها grid title. grid عفوا grid title. ايه هي الجريد تايتل؟ child بتاعها على طول دايما بيبقى image دوت assist. ايه الايمج اللي عندي؟ زي ما دخلت هنا جبت دي اهي، ده الباص بتاعي cat 1 دوت bng. اخدت cat 1 دوت abng. طب تعالى كده نعمل ريفريش. طلع لي ان في ايه عندي ايرور. تعالى كده نشوف ايه هو الايرور اللي طالع. فيو فيرتيكال. تمام هندخل دي كده في كونتينر ونديها ايه تول. نخلي الكونتينر الاول هيوج مثلا 450 ونقوله سيف. تمام وديت نخليها هيوج 450 430 مثلا. سيف. تمام اهي ظهرت عندي ايه الصورة، بس في مشكلة. تمام عندي مشكلة اهي، لان الصورة دي كلها ايه، لان الشاشة كلها عندي ايه كونتينر. اطلع فوق خالص هنا كونتينر اخليها سنجل تشايلد سكرول فيو. لو دوست سيف بتاع كده اللي هيحصل خلاص بقت ايه عاملة شبه الليست فيو بالظبط، بتبقى ايه سكرول. طب تمام كده عملنا منتج واحد. طب لو دخلت وحطيت تاني بتاع كده نشوفه هو نشوف اللي هيحصل. تالت رابع شايفين 1 2 اهو 3 4. تمام اهي تمام. تمام عندي مشكلة هنا في الاوفر فلو تحت. هنزود الكونتينر الرئيسي بتاعنا خليه مثلا 550. تمام كده راحت. نخلي دي كات مثلا 2. السورس بتاعهم متغير جي اف اي اف لابتوب. وديت كات 3 كات 3 وديت ايه كات 4 كات 4 دوت جي بي جي عفوا جي بي جي. تمام كده احنا حطينا 4 منتجات. طب تمام نكمل ان شاء الله شغلنا المرة الجاية. اتمنى يكون الدرس مفيد ليكم ان شاء الله. هنعمل شغل كويس جدا، هنحط الفيفوريت، هنحط السعر، هنحط اسم المنتج ان شاء الله عليه. كل المنتجات الصور دي مش عايزك تقلق منها، هنزل اي حاجة مؤقتة لان كل الحاجات دي هنجيبوها من الداتا بيز. الصور دي هجيبها من الداتا بيز، الصور دي البرودكت، بحيث من الداشبورد عندي اللي بشتغل بيه انا كستور او كمثلا بائع عندي
برفع عندي الحاجة على الداشبورد، بحط المنتجات بتاعتي على الشوب بتاعي، بتتعرض للزبون على طول من غير ما اعمل ابجريد او ابديت للبرنامج، على طول عن طريق السيرفر ان شاء الله. اشوفكم الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.